بعد ما مراته بتمشي من البيت عشان تروح شغلها بيروح يخونها مع امها، بس بتنسى المفاتيح بتاعتها، وبعد ما بتمشي بتلاقي ان هي نسيت المفاتيح بتاعتها، وبتفضل تدور في الشنطه بس مش بتلاقيها، وبترجع البيت وبيرجعوا مكانهم وكانهم قاعدين عادي، وبتقول لهم انا نسيت المفاتيح بتاعتي، وبتبص على شعر امها وبتلاقيه متلخبط، وبتقول لها انت شعرك عامل كده ليه؟ وبتتوتر جدا، وبتقول لها شكله اتلخبط لما كنت بروح، وبتبص على جوزها وبتقول له انت قميصك عامل كده ليه؟ وبيخاف وبيقول لها شكلي نسيت اقفل الزراير، وبتبدا تشك فيهم هما الاثنين، وبتلاقي المفاتيح على الارض، وبتستغرب جدا لما بتلاقي الهدوم بتاعت امها على الارض، وبتقول لها ايه ده؟ ايه اللي جابه هنا؟ فبتقول لها شكله وقع مني لما كنت بلم الغسيل، والشك عندها بيزيد اكتر، وبتقول لهم انا رايحه الشغل، وبتفتح الباب وبتعمل نفسها مشيت عشان تعرف الحقيقه، وبتبص عليهم على جنب، امها بتقول له احنا كنا هنتكشف، وبتتاكد ان امها بتخونها مع جوزها، وبتكون مصدومه فيهم هما الاثنين، وبعد شويه بترجع وبتلاقيهم بياكلوا مع بعض، وبتقول لهم انا عندي لكم مفاجاه، وبتحط اختبار الحمل، وبتقول لهم انا حامل، وبيكونوا متضايقين انها حامل، وبيعملوا نفسهم فرحانين، وبيقولوا لهم مفاجاه جميله، وبتقول لهم انا عندي مفاجاه تاني، وبتنده على ولد وبتقول له تعالى، وبتقول لهم الصراحه ده ابو الولد، وبيكونوا مصدومين، وجوزها بيقول لها ازاي انت بتخونيني؟ وبتقول لهم معلش بس الحب اقوى مني، وامها بتقول لها مش انت الوحيده اللي خاينه هنا، احنا الاثنين بنحب بعض، والولد بيقول لها ايوه انا بحب امك، وبتفضل تتسقف وبتقول ده اللي انا كنت عايزاه، وبتقول للمحامي سمعت كل حاجه، وامها بتقول محامي ايه؟ وبتقول لهم ده كان فخ بس ليكم، وبتقول لهم كل حاجه كانت بتتسجل هنا وهقدمها للشرطه وهحبسكم انتوا الاثنين، وبتقول لهم اطلعوا بره، وجوزها بيقول لها بس ده بيتي، وبتقول له انا مش عايز تطلع دلوقتي عادي هبلغ البوليس ونسمعهم كل حاجه، وبتقول له بكره بعدي عليك في الشغل عشان تكتب الشقه باسمي، وبتضرب عصفورين بحجر.